Hey tout le monde, j'espère que راكم كامل بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله. بعد غياب طويل جيت وجبت لكم une nouvelle vidéo. في هاد la vidéo حنديكم ولا راح تحضروا معايا شوية مقتطفات من عرس قبايلي 100%، تمام، les deux côtés قبايلي. Alors هنا قبل العرس، الحاجة الاولى اللي درتها كنت انا رحت خدمت ظفارتيا كيما راكم تشوفوا. La vérité اللي خدمت لي ظفارتيا يعطيها الصحه، خدمتها بالطبع والشان. وريت لكم les torchons اللي هي حطتهم في الفطور، تسمى مش حاجة كبيرة ولا حوايج خفاف برك. وثاني هنا كان الكاطو اللي حطته هي، سواء في les assiettes ولا في les boîtes. هنا كانت دارت الكاطو تاع la pyramide، تشارك تاع نص تاع شوكولا، نص تاع كاوكاو والبقلاوه. Alors هنا ما صورت لكمش كلش. كنت ظنيت بلي صورت كلش بصح ما باش est-ce que راح لي ولا ما enregistrيتش ولا ما على باليش exactement. هنا هادو كانت هي مدتهم للدراري صغار كي مدت la limonade وكامل. هنا الكاطو كي تحط في les boîtes كيما راكم تشوفوا، بقلاوه، la pyramide، مش كعك تاع السكر و راح لي كيف اسمها هذيك. المهم راكم تشوفوا les modèles، حطت ربعة، وهنا في l'assiette كان حطت ثلاثة. هادو مدتهم مع القهوة. هنا وريت لكم شوية مقتطفات. ولا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا les j'aime و abonnez. استنوني فيديو واحد اخر. سلام.